السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة ومن قناة أثاث الثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث الثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم غرفة شابة شابة بزاف خوتي، إن شاء الله تعجبكم، وكما يقول لك ترونا من les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. خوتنا على بالي بلي نسوا عندكم كل خير، ومرحبا بكم في محل أثاث الثقة. خوتي أثاث الثقة ما تنساوش في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا، والمزيد من الاستفسار خوتي أو كاين الأرقام من تحت خوتنا، ومرحبا بكم. اضربوا فيها لمحة chambre هذه ايزابيلا خوتي اللي خرجت تحفة ما شاء الله. بعد ما ضربتوا فيها لمحه خوتنا ان شاء الله تكون عجبتكم خوتي. la chambre اللي تحتوي على 3 portes كيما راكم تشوفوا فيها تحفة ما شاء الله خوتنا. الباب اللي على اليسار تاعها خوتنا فيه ب l'incision كيما راكم تلاحظوا لنا خوتي، خدمنا لكم ب l'incision خوتي كيما راكم تلاحظوا. وفي ال milieu خوتنا كيما راكم تلاحظوا ثاني درنا لكم ال motif كيما راكم تشوفوا فيه شحال بلاد لداخل خوتنا. l'encadrement تاعها خوتنا كاع en bois rouge خوتي. وعلى اليمين خوتنا كيف كيف، واش كاين على اليسار في الباب كاين على اليمين خوتي كيما راكم تلاحظوا فيها. نطلعوا سوا سوا خوتنا الفوق مع le haut تاعها فيها deux spots كيما راكم تلاحظوا خوتنا. finition تاعها ما شاء الله خوتنا، finition كيما راكم تشوفوا bois rouge خوتي تحفة و très très bien fini. le bois تاعها خوتنا من تحت كيما راكم تشوفوا فيه finition ما شاء الله خوتي. هذا الشكل الخارجي تاعها خوتنا. راح ندخلوا دوكا للشكل الخارجي الشكل الداخلي تاعها. بسم الله خوتي، عندكم هنا داخل خوتنا فيها quatre étagères plus 5 دفات خوتنا، يعني ترفد ما شاء الله. هذه الجهة على اليسار خوتنا. نروحوا ال milieu تاعها، ال milieu تاعها خوتنا فيه la tringle وفيه étagère تحفة ما شاء الله خوتي. نزيدو نروحوا على اليمين، على اليمين خوتنا واش كاين على اليسار كاين على اليمين quatre étagères plus 5 دفات خوتنا. l'encadrement تاعها كاع en bois rouge خوتي. كنتو مع l'armoire ايزابيلا كيما راكم تلاحظوا خوتنا. نروحوا ال coiffeuse تاعها، ال coiffeuse تاعها خوتنا مرفوده على القاعة كيما راكم تلاحظوا فيها. قاعدة زجاجيه fumée خوتي تحفة ما شاء الله. درنا لكم ساعة كيما راكم تشوفوا فيها لنا خوتي بالوقت وتمشيو كاع كلش. فيها قاعدة زجاجيه تحت خوتنا، design تاع ال miroir تاعها بزاف شباب. هذا الشكل الخارجي تاعها. لداخل بسم الله خوتنا finition ما نحكي لكمش خوتي، عند اثاث ثقة finition وصحة en même temps. في عندكم فيها 3 tiroirs وكاين tiroir هنا secret خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، صغير شباب متحوف ما يبانش. هذه coiffeuse تاعها خوتنا. نروحوا le lit تاعها كيما راكم تلاحظوا خوتي. le lit تاعها اللي فيه 1.60 90 شباب بزاف خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه. capitonnage تاعو فيه deux couleurs. نروحوا ال coffret تاعها. بسم الله خوتنا نبداو نوصفوا لكم في le lit تاعها. فيه ال coffret هذا كيما راكم تشوفوا فيه خوتي اللي راح يساعدكم بزاف. capitonnage تاعو كاع imperméable خوتنا. نروحوا le lit خوتي تاعها 1.60 sur 1.90 كيما راكم تشوفوا. les pans de lit تاعها خوتنا capitonnage على حساب ال petit dossier تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا. ال grand dossier تاعها خوتنا درنا لكم فيه deux couleurs، فيه les spots في الوسط خوتنا يشعل بال LED كيما راكم تلاحظوا. finition ما نحكيلكمش خوتي. ال table de nuit تاعها خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها عندكم قاعدة زجاجيه fumée plus LED هنا كيما راكم تلاحظوا في بلاصة veilleuse خوتي. ال design تاعها باش يجي متناسق مع design تاع الارموار خوتي كيما راكم تلاحظوا. الداخل خوتنا يرفد ما شاء الله خوتي. les coulisses importation كيما راكم تشوفوا خوتي. كنتو مع la chambre ايزابيلا ان شاء الله تكون عجبتكم خوتنا كيما عجبتنا حنايا خوتي. نذكركم برك بالمسابقه اللي راهي في الفيسبوك خوتنا، دخلوا وشاركوا معنا، يعني اثاث ثقة راح تعيكم بالمسابقات خوتنا. ما عليكم غير ب les abonnés و les j'aime و les commentaires خوتي. السعر تاع la chambre ايزابيلا خوتنا 14 مليون و800 خوتي عند اثاث ثقة خوتنا، يعني راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. كان معكم اسامة، سلام.